اي هو هيجي احنا نسهر حتى نتونس، نسهر حتى نشوف ريال مدريد يونسنا، نسهر حتى نشوف فريقنا هيجي يلعب، مو حتى نشوف الفريق مالتنا ماكو تفاهم. يعني اشاعات طلعت صحيحه بلعبه جيرونا وبلعبه إلشي، الفريق ما متفاهمين، ولكن مباراة اليوم تثبت العكس. هاي الروح القتالية اليوم اللي لعب بها ريال مدريد كون تستمر، مو استمرت لعبه واحدة وباقي تنقطع. يعني بلعبه الكلاسيكو شفنا هيك لعبه وراها استمرت لحد مباراة اليوم. ريال مدريد اذا استمر على هاي الروح القتالية وهذا التفاهم بين اللاعبين من الممكن يحقق كل شيء هاي السنة. ليش؟ لان بعدنا بالبداية، هيك مباريات تحسسك انه بعد عندك امل بالدوري وبعد عندك امل بدوري ابطال اوروبا. الف مبروك للنادي الملكي، 3 نقاط ثمينة من ملعب نحس السان ماميس، وتقليص الفارق مع برشلونة نقطة واحدة. وهي هاي المباراة اليوم اللي تريح مزاجك وتخليك صدق تقول انا من باوعت فريقي باوعته حتى اتونس واحفل وافرح من يفوز، اللي نتمناه من لاعب ريال مدريد واداره النادي الملكي وخطط تشافي الونسو، يشوفون الاخطاء ويفهمون هاي المباراة ليش تميزت عن باقيها، لان كانت الروح القتالية والتفاهم بين اللواعيب. القادم افضل، ودائما وابدا هلا مدريد.